كلهم هنا. كانوا يهزوا فيه خلاص. الحاج. واش رايك في la journée هذه؟ والله هايلة. هايلة. Surtout كعاد العبيدي يستروح والله هايلة. هاي ميسيو العبيدي. واش اخويا؟ اروح لنا منا. Oui oui. ميسيو العبيدي. هاني هنا خويا، هاني مع مقابل. هاي اخويا، واش تقول في la journée هذه؟ واش رايك في الجبل هذا؟ واش رايك؟ واش تنصح الشباب؟ هي كيما يقول واحد prospection برك، هي تاع mars avril هذه. Mars avril. Mars avril. وبلاصه ولا مش بلاصة؟ انت لاه جبتنا درك درك prospection قلنا هي باش اكتشاف، كنت نكتشف باش نعرفوا المنطقة، المرة الجاية تكون فيها ان شاء الله. المرة الجاية نباتوا لهنا، نديروا الكيطونه ونباتوا. ان شاء الله sans problème. هاي عليلو. حنا هما الحيحايه. Oui. اروحنا من زومي زومي zoom بلا zoom ربي يعيشك. هاي zoom خليه فيه كوندور. والله فات الكيف بالحضور تاع. واش رايك؟ والله فات الكيف بالحضور تاع الحاجة. الحاجة oui. الحاجة راك تعز علينا. الحاجة احكم الحاج ليك، احكم. هاي يحكموا ليك ربي يعيشنا. هاي يا خويا. الحاجة وليك الحاجة سيدي. هاي la vidéo رابيتي رابيتي. الثلاثي الخطير، ها الثلاثي الخطير كي تلاقاو الثلاثة هذو راهم الجبال ياكلوهم. ابراهيمي محرز. الجبال راهم يهرسهم. الجبال جبال بلاصة بلاصة. عندك واحد اخر اللي نسيته. ها ومازال الاخر. هاي مسيو ماجد بن صيد. Bon السلام عليكم. ارواحنا منا خويا ماجد. ماجد اخويا واش تنصح يعني؟ واش رايك في البلاصة هذه؟ Bon c'est extraordinaire. Extraordinaire c'est magnifique. واش تنصح؟ Mars avril. لا لا تاع الوقت هذا بعد. واش تنصح الشباب اللي راهم قاعدين؟ تاع الحاج بعد راهي هايلة. ربي يخليك. واش تنصح الشباب اللي راهم قاعدين؟ لازم ينشطوا شوية، يطلعوا يديروا. C'est normal لازم. ها لازم يتحركوا شوية، يديكوفريو. الحاجة اللي تعجبهم بربي. يديكوفريو شوية البلاد، la zone تاعنا تاع المنيله فيها جبال، فيها بلايص. شوف شوف شوف. شوف الله يبارك. ها عين المنيله. يعطيكم الصحة. هاي يعطيك الصحة. Merci. Thanks. سي العبيدي واش رايك؟ حنا رانا نستناو خويا نستناو في الغروب تاع الشمس. نستناو في غروب الشمس بفارق الصبر. غروب الشمس. غروب الشمس. رانا فوق جبل ميمان اكثر من 1200 1265. علي القمري. قمري. ابو عميرة. ابو عميرة. هاي اخويا واش رايك السي ماجد؟ اخويا ما شاء الله. هاي وكان جات في الربيع تمتعنا. وكان جات في الربيع تمتعنا. روعه تاع ربيع هذا. Verdure. يا نهار ربيع اليوم. مشي كان الحشيش يجي خير من هكا في الجبل. ربيع والروايح تاع الروايح تاع الحشاوش. تمتعنا اليوم. هذا الضباب هذا ما يكونش. ما يكونش. لا لا بالعكس كي طيح الضباب شوية كتجي هايلة. تجي هايلة. او كلشي soleil يجي مليح. ايه كي فيها الصحابة تاع البارح هذيك. ايه نهار درنا كلشي soleil الحاج تقولوا له في المعازه. مش المعاز، في قريونه، في الفرطاس. ايه كيما كتقول والله. ايه كيما هكا. La période هذه بعد مارس رحنا في الربيع. مارس ولا مارس. ايه ها رحنا في les vacances تاع مارس. ايه وذيك فين سميو التصويره sur le sommet de Everest. ايفرست هذيك هي. انا تسمى la vidéo راح تقلب هذيك la meilleure. ما نخليكش راه ما نخليكش ما نخليكش راه يدعمني الحاج. معارضة. معارضة. كيما تاع الحاج ماهيش مليحة وتاك مليحة. هيا بات شوف نقول لك ها يا حاج الصويره من اروع ما يكون. بصح كان انت ما عجبتكش. السبب هي كيقولوا هذيك تاع لا الريع لا لا. ايوا لا اللي قال له تشتي بوك ولا مرت باباك؟ قال لهم نشتي مرت بابا واللي في القلب وفي القلب. اللي في القلب وفي القلب. والله. شطوا صاحبي ما تجوع. ها ايوا هذيك هي. ما تغضب الراعي. ايه ما تجوع الذيب، ما تبكي الراعي. ما تبكي الراعي. لا شوية شوية. شكون هو الذيب الان؟ العبيدي هو الذيب. وهذا تجي تقولها. العبيدي طلعه كاملة هو قال لكم انا خلاص. هو وصل لنا قال لك شو السكر. هذا هو الطفل تاع الفيلم. راه signature راه دوك تقريو فينا في الفيديو. يا سيدي طلعه كاملة. لا سميو لي البلاصة هذيك بنيه هنا هذيك. قول يا حاج 1200 متر. هذيك. هو ها. اني l'arthrose هي بقات 3 متر قال لك. Même pas 3 متر. العرقوب هذيك كبيرة. يسمي مفلحة. هنا. صورني وانا ورا الطريق. Oui انا والحاج. تعرفوها؟ هايس. بوشيوطه. يعني له ضحكه ابتسامة مش ضحكه. ابتسامة خفيفة. كيفاش خلاص والله. اشدو ما ضحكش تلوى. الحاج عجبتك خي؟ ايه دين والله. الحمد لله. انا راهي عين ليلة مطيحت مني النص. والله. والله. شتي عين ليلة بزاف على بالك. فزدوها اولاد الحرام. لازم الحاجة فزدوها اولاد الحرام. مدوا ليها صوره مش مليحة. يعني ندير عليها زوج ولا ثلاثة. ايه مديرهم مديرهم. والله راهي عين. قريون ولا مليحة؟ هاو جبت الزوج. يا اخي راه طيح على شعرك قبيلة. ديرنا شوية اخويا. درنا شوية خلينا نبقى غير يا اخي راه شارج. نبقى غير قروب الشمس. يا لذيذي. لا لا والله كيما نقول لك مدايره un poème نقرا فيه ب la musique هذيك. ها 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 عنده لا. انا ضربت على تاعي قبيل ساعة لقيت فاصل. نزل للبابا. نزل نزل. البلاصة هذه شهابتها. ايه. واش نزل الشمس؟ الشمس ايه. les rayons تاع الشمس يخرجوا. وكاين هو مثلك. نعت له ولا بد. نكره الزوج ولا نستلزم.